السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. جبت لكم حدث شيق من مسلسل طيور المجروحة، هو خيانة تامر لجوليا مع أسيل. أحداث شيقة في الفيديو، نخليكم مع التفاصيل. أسيل كتحاول تصبر في عمر وتخليه زعما باش يكون على خاطره ويكون فرحان، لان ما معاه حتى شي حد تما في القصر اللي غادي يواسيه ويكون في جنبه. فرحت بزاف اسيل ملي شافت ان تامر دخل حتى هو للدار، يعني كاين موجود في القصر. قالت هذه هي الفرصه الوحيده ديالي باش نتقرب من تامر. بعد نشوفو جميل كيهدر مع الام ديال عائشه وقتلو علاش باغيين يطلقوا، شنو هو السبب ولدي. قال لها عائشه هي اللي فكرت في هادشي، راه انا ما فكرتش نطلق منها ابدا، انا كنبغي عائشه، ما عمري فكرت انني نتخلى عليها. صفيه تقول له راه بنتي عائشه كتبغيك بزاف، ولكن هي ما كتخبي المشاعر ديالها، ما كتقول حتى شي واحد شي حاجه. هي تسنست انها ما كتعاودش الاسرار ولا حتى شي حاجه ديالها، خصوصا ملي مات الاب ديالها. داك الساعه فرح بزاف جميل ملي قتلو عائشه. انا عارفه ان بنتي كتبغيك، وغير من التصرفات ديالها كعرفها انها كتعشقك، ولكن ما قداش تبين ليك حتى شي حاجه. داك الساعه قتلو. كنتمنى ولدي الامور تكون بيناتكم مزيانه وتكونوا دايما مزيانين وما تدبزوش وما تطلقوش ونساو هاد الفكره ديال الطلاق. راجعوا نفسكم شويه، ممكن انكم توليو مزيانين وتنساو عليكم داك الفكره ديال الطلاق. جميل غادي يقول لها غادي ندير كل ما في الجهد ديالي باش ما نطلقش من بنتك عائشه، لانني كنبغيها بزاف. بعد غنشوفو اسيل كتقاد حالتها وكتدير المكياج ولبست لباس زوين باش تمشي لعند تامر، لانها عارفه هو في الغرفه ديالو. قدت حالتها ومشات لعندو، كتشوف راسها في المرايه، غادي تمشي للمطبخ باش تصاوب ليه شي حاجه. غنشوفو داك الراجل في العمل، داك الشريك جديد كيحاول تحسين يهدر ويدخل مريم في الموضوع وكيقول له بلي حنايا يعني عاد تزوجنا. داك الراجل غيقول له كيفاش تلاقيتي انت وياها. تحسين غادي يقول له حنايا كنا ساكنين في حي واحد وكدار، يعني كنا اصدقاء من الصغر ديالنا وتربينا مع بعضياتنا وكبرنا مع بعضياتنا، والحب ديالنا تولد من الصغر ديالنا، ماشي حتى عاد كبرنا او عاد تعرفنا. داك الساعه قتلو ميليس هادشي هذا زوين. ديك الساعه بقاو هكذا كيهضروا على العلاقه ديالهم. شويه غنشوفوا ان مريم عطات واحد المنديل فيه واحد الورقه اللي كانت كتبات عطاتها لميليس، قالت ليها ردوا بالكم من داك الشيء، من داك الشحنه اللي غادي تجي غدا، يعني شي سخره غادي تجي غدا للشركه، قالت لها ردوا بالكم منا مزيان. ما فهمت حتى شي حاجه ميليس. اما الجده ديال جميل غادي تجي لعند عائشه وهي ناسه وغتقول لها ماماك اش كتحاول دير. ماما كتهضر مع جميل وكتحاول تقنعه باش ما تطلقوش، مادام انتي مقتنعه بهذا الطلاق يعني صافي غير طلقوا. غتقول لها عائشه انا غادي نمشي لعند ماما نشوفها نشوفهم شنو كيقولوا. ديك الساعه يلاه غادي تفتح الباب وعائشه غادي تسمع جميل كيقول للام ديالها انا كنحاول ما نخليش هاد الطلاق هذا يتم بيناتنا. ومن بعد غادي تقول له الله يرضي عليك ولدي، وهي كتهضر معاه وتهتم فيه باش دائما يكونوا هو وبنتها مزيانين ما يطلقوا ما حتى شي حاجه. من بعد جميل مسكين ما باغيش اصلا يطلق، هو الفكره غير د عائشه، وعائشه كتقول خصني نخليه يعيش حياته، ما بغيتش نحرمه من الحياه ديالو، لان الصديقه ديال جميل دنيا دوخت للراس ديالها. بعد غنشوفوا الشركه جالسين كياكلوا مع بعضياتهم ومجموعين في داك الاجتماع وفرحانين بداك الضيف اللي جا عندهم. تحسين كذلك غادي يحاول يهدر لهم على الامور ديالو الشخصيه، على السفر. قال لهم انا غادي نشوف اول طائره غادي تكون ماشيه لايطاليا، غادي نقطع التذاكر ديالها انا والزوجه ديالي باش نمشيو نبدلوا الجو تما. داك الوقت كينان غادي يتدخل وغادي يقول لهم الانسان اهم حاجه هو يكون في البساطه، ماشي ضروري ان المراه تكون عايشه في الرفاهيه. غادي يقول خساره كاين شي ناس وشي نساء هاد الوقت هذا كيفكروا يجوجوا غير بالراجل عنده الفلوس وكيهمهم غير الثروه والمظاهر، ما كيهمهم حتى شي حاجه اخرى. وهو كيقصد على الكلام ديالو على مريم. داك الساعه
قالوا له يه بصح عندك الحق. قال له شحال من واحد كيخلي الحب ديالو وكيمشي يتبع الفلوس ويتبع المظاهر ويتبع المجوهرات. داك الساعة مريم شدت في داك المجوهرات اللي جاب ليها تحسين، وعرفت انه كيهدر عليها، وقال ان داك المراه كتكون كتبدل من داك الوضع اللي كانت فيه، وكترجع تلبس لباس مبدل، دير مكياج مبدل، الشعر ديالها كيتبدل، كلشي فيها كيتبدل، وكتحاول تعيش شي حياة اللي هي راقية ما عشتهاش من قبل. داك النقص ديالها اللي كان فيها من قبل كتحاول تعوضه. وقالت له ميليس عندك الحق، كلامك صحيح. وبقى هكداك مستمر في الهضره، ومريم ما قدتش تعلي راسها قاعد تشوف فيه لان عارفه كيهدر عليها وفاهمه بالغلط، ولكن ما قدرتش تبين له حتى شي حاجه، دارت راسها انها بحال ما فهماش وبقات غير ساكته. داك الساعه غنشوفوا ان داك الراجل حتى هو غادي يقول لهم الكلام ديالكم صحيح، وعندكم عندك الصح في داكشي كامل اللي قلتيه. مريم غتقول انا نفس الفكره اللي عند كينان عندي حتى انا. مهم غادي نشوفو اسيل غادي تمشي باش توجد واحد شي مشروب يعني ساخن، غادي تحاول تاخدو لتامر، وغادي تقد حالتها وغادي تمشي باش تقرب من داك ساعة من تامر. داك اللحظة مهم غادي تدخل في يدي هداك الكاس ديال المشروب الساخن، غادي تدق عليه في الباب، غادي تدق ما غاديش يجاوبها، غادي تعرفوا انها كيدوج لان الماء مشعول في الحمام. داك الساعة غادي تدخل عنده للغرفة وغادي تستناه باش يخرج. هو ملي غادي يخرج غادي يلقاها، غادي يقول لها سمحي ليا ما شفتكش كاينه هنا. قالت له انا دقيت عليك سحب لي ما كاينش في الغرفه، عليها دخلت باش نحط لك هذا المشروب هنايا ونمشي. داك الساعه مكلت له داك المشروب يشربو وحرقات يديها، يعني هو قلب داك الفنجان وتحرق ليها شويه يدها. وداك الساعه قال له او اش هادشي هذا اللي درت، غادي يقول لها اله معايا للحمام نغسل لك يديك. ومن بعد مريم غادي تكون متوتره جالسه وهي كتحاول تقول لهم ان الكلام ديال كينان كامل صحيح. وتحسين قال له انا كنبغي الزوجه ديالي، حنا تزوجنا عن حب ما تزوجناش بمصالح، والناس فحال هكذا راه قلال بزاف. مهم بقى هو غير كيحاول يقول لهم داك الكلام باش يستفز كينان، وكينان مسكين غير حاني راسو ما قادش يشوف فيها، خصوصا انهم ملي كيشدوا في اليدين ديال بعضياتهم كيحس براسو كينان ان مريم ضحكت عليه وخدعاتو. من بعد غادي نشوفوها ومريم بدات كتقول خص الواحد يعرف شنو كاين عاد يحكم على البشر، ميمكنش تحكم على شي واحد وانت ما عارفش الظروف ديالو. داك الساعه بقى كيشوف فيها كينان وكيقول مريم شنو بغات تقول، اش كتقصد بهذا الكلام، شنو غادي يكون عندها باش خلاها دير هادشي هذا. بقى كيفكر وكيقول انا ما فهمت والو، شنو بغات تقصد ليا. من بعد غادي نشوفو تامر ماشي هو اسيل من بعد ما غسل ليها يديها بالماء وكيقول ليها واش يدك ضرك، قالت له لا ما ضرانيش. مهم غادي يبقى هكذا يقول ليها جلسي هنا في الفراش، غادي تجلس وغادي يقول لها بلاتي ندير لك شي حاجه في اليد ديالك، غادي يدهن لها يديها بواحد البوماد وتما غادي يكون جالس حداها وهي عاجبه الحال بزاف فرحانه لانها قدرت تقرب من تامر، هذه هي الامنيه ديالها. وداك اللحظه غادي تقرب منه كتار وكتار وغادي تبقى قريبه منه كتقتلو في الوجه ديالو وغادي تقرب عنده باش تعنقو تقبلو. ومن بعد غادي ينتقلوا للشركه. داك الراجل الشريك ديالو من جديد غادي يقول الكنان، داك الراجل قال له واش انت وقع لك شي مشكل في الزواج او شي وحده ضحكت عليك ولا شي وحده خدعاتك. كينان بقى كيتفكر الوقت اللي طلب الزواج من مريم وبقى غير كيخمم، كيقول انا طلبت منها الزواج وكنت باغيها ديال بصح وهي ضحكت عليا. داك الساعه بقى كيتذكر داك اللحظات وفي داك اللحظه بقى غير ساكت. كينان ما قدرش يهدر ما قدرش يجاوب داك الراجل، بقى كيتخيل داكشي كامل اللي فات وداكشي كيألمو. شويه التليفون ديالو غادي يصوني ليه وغادي نشوفو كينان غيقول لهم سمحوا لي غادي نوض نهضر في الهاتف. كينان غادي ينوض باش يهدر غادي يخرج على برا. وداك الساعه داك الراجل غادي يسول غيقول واش شي حاجه وقعت لكينان في الزواج، يعني شي مشكل في الزواج. غادي تجاوبو ميليس وغادي تقول له هو طرا ليه مشكل في حياته. داك الساعه مريم بقات كتشوف ما عجباش الحال لانها كتشوه السمعه ديال كينان وكتبغي تبينو انه ضحكوا عليه، يعني ضحكت عليه شي وحده.
وبقى تحسين كيشوف فيها ما عجبوش الحال. شويه مريم جات دوز الماء، تهرق عليها وقالت له انا غادي نمشي للحمام. قال لها تحسين نمشي معاك؟ قالت له لا، بلا ما تمشي، انا غادي نمشي غير بوحدي. وداك الساعه ما قالت له انت جلس مع الضيف اللي عندك هنا. مريم مشى وغادي تلاقى مع كينان، كمل المكالمه ديالو الهاتف. قال ليها انتي شني كتبغي تقولي، واش كتقصدي بكلامك؟ راه ما فهمت منك والو. داك الساعه قالت له اسمعني شنو غادي نقول لك. قال لي انا ما بغيت نسمع منك حتى شي حاجه، ما بغيت نعرف والو، لان ما تعرفش القصه. صحاب له غير باش تقول له شي هضره وصافي ولا شي حاجه هكذا. داك الساعه قال اللي بغيت نقول لك هو انك خصك تسول على الاخ ديالك، راه اخوك عمر محتاج ليك بزاف، محتاج يشوفك. واش انتي ما عارفاش شحال كان عمر كيبكي وشحال كيعاني لانك انتي بعيده عليه؟ عمر ما عنده حتى شي واحد في هاد الحياه من غيرك انتي، وانتي تخليتي عليه وخليتيه في واحد الحاله اللي هي صعيبه. كيفاش ما فكرتيش فيه؟ حتى لما كتفكرش في نفسك خصك تفكر في شخص اللي هو عزيز عليه انتي بزاف، وكيتفكرك في كل لحظه وكيتخيلك في كل لحظه. لكن انتي الامور ديال حياتك الخاصه شغلاتك وخلاتك ما كتفكر في حتى شي حاجه من غير نفسك. داك الساعه غادي نشوفوا ان تحسين كان خارج، بدا كيتعنت عليهم، ولكن عجبو الكلام اللي قال كينا لمريم لانه جرحها. وبدا كيقول لها انتي ما عندكش نفس، انتي ما عندكش كرامه، كيفاش قدرتي تتخلي على خوك اللي انسان بريء، محتاج ليك، محتاج يكون معاك وكيشتاق ليك في كل لحظه. ما كتعيطيش، ما كتفكريش تتصلي به في الهاتف او تهضري معاه. كيفاش انتي؟ اش من بشر انتي؟ واش انتي انسانه؟ داك الساعه كينانا نشوفو تحسين عفوا غيكون فرحان كيضحك غير بوحدو وعاجبو الحال. ومريم كتقول له انت ما عارف شنو كاين، كنتي عرفتي شنو كاين كنتي غادي تعذرني وغادي تقدر الظروف ديالي. قال لها شنو هي هاد الظروف هادي اللي منعك انك ديري تا ولو تصرف بسيط مع الاخ ديالك تسولي غير فيه؟ داك الساعه كتقول له صافي انت ما عارف والو، انت ما عارفش. وبان ليها ان تحسين كاين تما، ما قدرت تقول له حتى شي حاجه، ما قدرت تشرح له، وخا مع العلم انها كانت باغا تشرح له ما قدتش لانها محاصره من ناحيه ديال تحسين. داك الساعه قالت له اسمح لي بزاف انا كنعتذر منك. قال ليها يلا قول لي سبب واحد اللي خلاك تمشي وتخلي عليا، واحد السبب قولي لي شنو هو. داك الساعه هي بقات غير ساكته وكتبكي، ما قدرت تقول له حتى شي حاجه، بقات هكذاك ساكته. وكيقول ليها واش صحاب لك هاد الحياه ديالك غادي تدوم لك؟ صافي هاد المجوهرات وهاد اللباس وهاد الشي هذا، هادشي هذا علاش بدلتيني انا؟ داك الساعه هو ظن انها بغات الفلوس، بغات كينان من اجل الفلوس باش تعيش معاه. وداك يعني عفوا بغات تحسين. وكاين كينان كيقول هذاك الكلام وقلبه كيتقطع وباين انه كيكره مريم. كيقول له هو حزين، يقول له اشرح لي شنو كاين، اشرح لي شنو واقع. لكن هي ما بغات تقول له حتى شي كلمه، ما بغات لا تقول له المشكل ديال كينان، المشكل ديال تحسين عفوا، الخطه اللي دايره ليه، ما بغات تقول له الحقيقه، ما بغات تقول له حتى شي حاجه. يعني هي فرصه عندها وما بغاتش تهدر. صافي داك ساعه غادي يمشي في حاله لداخل البيرو، وغنشوفوا ان اسيل وتامر كيخونوا، يعني اسيل كتخون في مشهد اللي هو غادي يكون مؤثر لانها تقربت من تامر بزاف وغادي يخون جوليا. من بعد غادي نشوفوا مريم كتمسح دموعها، غادي يجي عندها تحسين غادي يقول لها اش كديري هنا غير بوحدك؟ قالت له والو ما كاين والو، يلا ندخلوا البلاصه ديال الشركه ديال العمل بلا ما نضيعوا الوقت هنايا، انا بخير دابا. وغادي نشوفوها داخله المكتب وتحسين فرحان بزاف عجبو الحال لان كينان كيكره مريم، هو تاكد بهذا الشيء هذا، فرح وعجبو الحال. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي كانت مليئه بالاحداث. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى. مسلسل طيور المجروحه قبل عرضها على قناه دوزيم ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.